ليش هذا التشنج وتزييف الحقائق بهذه الطريقة اللي تخلي الأمور يعني تخرج على السيطرة؟ لا، الوقت اللي أنت تحكي بهذه الطريقة في قناة محترمة هي قناة الأهلي اللي تمثل معناها عندها قاعدة شعبية كبيرة، تأثر على الأجواء حتى تاع مباراة العودة. هو مش دفاعا على قناة النادي الأهلي ولا دفاعا على أسامة حسني لو حضرتك تقصده بالاسم، الفكرة كلها احنا بنتكلم على إن في حكم كان موجه، وهنا أنا ببعد موضوع الترجي تماما، ولا اداره ولا لاعبين ولا اي حاجه خالص. مش المقصود هنا الترجي خالص، المقصود ان احنا النهارده كابتن حسام حسن مدرب منتخب مصر قال حاجات في كاس الامم الافريقيه الاخيره احنا النهارده هندفع ثمنها، واي نادي مصري هيدفع ثمنها الفتره اللي جايه، وخصوصا ان دلوقتي في حرب داخليه في مين الاقوى دلوقتي في الاتحاد الافريقي. تمام، الاتحاد الافريقي النهارده بيحكمه رجل واحد، هو الرجل الاقوى دلوقتي موجود في القاره، وهو الكابتن الاستاذ فوزي لقجع، وهو اعتقد ان هو وزير الماليه في المملكه المغربيه.